Play. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في Game Play. اول jeu كما قالت ريم باش نحكيو على des méga soldes، واخترت 10 jeux اللي surtout منهم les jeux اللي مطلوبين وبرشا عباد يحبوا يلعبوهم، malheureusement كانوا في période اللي غاليين برشا. نبداو بال jeu الاولى اللي هي اكثر jeu مباعه في العالم اللي هي GTA 5، من 30 دولار هبطت ل 15 دولار، donc هذايا يتسمى سوم باهي. وهذايا توا ال surprise نتاعي على خاطر لهنا عملوا solde نتاع الا 70%، donc لهنا نحكيو على 70%. voilà، نحكيو على فيفا 2023 اللي هبطت من 70 دولار هبطت حتى ال 21 دولار. نمشيو لل jeu اللي من بعد، نقعدوا في thème تاع كيما GTA، نفس studio Rockstar Games، نحكيو على Red Dead Redemption 2، هبطت من 60 دولار هبطت ل 19.79 دولار، ولا نقولوا نحن tout simplement 20 دولار. Far Cry 6 اللي فيها jeu d'acteur، خاطر فيها جابوا ممثل اللي يمثل في Breaking Bad، مثل في Better Call Saul، ممثل معروف على الاخر. Far Cry 6 l'édition standard من 60 دولار ل 15 دولار. باقي هنا نحكيو على des méga soldes وباقي مازالوا ستة ماهوش Black Friday، ماهوش soldes d'été، d'hiver. فما c'est ال plateforme Epic Games اللي هي عامله les soldes هذم. ساعات هكا ديما في تبدا في من بعد كل شهرين ولا حاجة تعمل كيما نقولوا surprise لل communauté نتاعها ولا ما تبدا تشجيع pour les remercier. voilà، donc نمشيو على Cyberpunk 2077، jeu اللي لقات من الاول beaucoup de problèmes، من بعد عملوا des mises à jour صلحوا فيها برشا حاجات، donc jeu رجعت كيما نقولوا في ال top نتاعها، من 53 دولار هبطت ل 26 دولار 50، donc تقعد jeu اللي مطلوبه على الاخر، والمرة هذيا نلقاوها بسوم رخيص برشا. نمشيو لاخر خمسة اللي قعدونا، نبداو ب Saints Row. jeu هذا باش ما عادش تضحك عليك، ما عادش تضحك عليك، ما تجيش ديما en plus. نحكيو على Saints Row اللي هي jeu كيما GTA like، donc لهنا نحكيو من 24 دولار، 25 دولار précisément، اللي هي jeu déjà رخيصه، par contre هبطت ل 11 دولار، donc لهنا نحكيو على السوم ارخص ولات accessible اكثر ل les joueurs، وكيك نجموا يلعبوا، surtout تنجموا تتفرجوا في des streamers اللي يلعبوا في ال jeu هذايا. كانكم intéressés تنجموا direct تعملوا l'achat على Epic Games. نمشيو ل Darkest Dungeon 2، هذايا déjà de base عملوها رخيصه، donc لهنا نحكيو على عملوا فيها معناتها solde من قبل ما طاب direct، jeu ب 10 دولار هكا هاو. نمشيو من بعد ل Assassin's Creed Valhalla، puisque خرجت الميراج، خرجت jeu جديده، forcément jeu اللي قبلها يزيدوا يطيحوا في السوم. لهنا نحكيو من 60 دولار هبطت ال 15 دولار. قبل اخر jeu اللي هي Riders Republic، jeu نتاع موتوكروس، نتاع عالم نتاع موتورات، des courses، donc ça intéresse beaucoup le public ولا عندهم cible معينه، jeu من 60 دولار هبطت ل 15 دولار. اقل solde عملوه ريم اللي هو moins 50%، اللي هو déjà c'est énorme. c'est énorme. oui، donc فما برشا في ال moins 50، moins 60، moins 70. donc اخر jeu نكملوا بها اللي هي PC Building Simulator 2، اللي هي حاجة باهيه، معناتها jeu تحفونا على الاخر نتاع simulation نتاع تاخذ PC ordinateur وانت تعمل له المونتاج نتاعو كل، تركب les cartes graphiques، وكان مثلا تغلط في حاجة ال PC ما يخدمش تراسيك تعاود تحل من جديد. c'est simulation pour les gamers و pour les passionnés d'informatique. jeu ارخص jeu هذا في ال liste نتاعنا ب 5 دولار هكا، donc لهنا ولات accessible للناس الكل. donc ان شاء الله تعجبكم. هذا هما les méga soldes. ديما حتى انا مش كان احسان ومش كان ريم عندهم les bons plans، المرة ذي عندي انا les bons plans، فرحان على الاخر. ب les هو اليوم عطى شوية ال rubrique على téléachat ولا حاجة هكا، قعدت تبيع لنا معنا. يا اخي انا في بالك وانا نحضر في ال rubrique هذيا عارف اللي يدي باش تقول لي téléachat، عارفها من قبل ما قلت ما يسالش نعمل surprise هذيا للجماعة اللي يحبوا ال gaming. وهذم les soldes تلقاهم على Epic Games، وهكا نكونوا كملنا Game Play نتاع الليله. شكرا لك علي العابد، شكرا لكم.